والله شفت لي في اليوم واحد من ذولا الريفيين لازم باب الحسين، باب الصحن، واقف ويطالع، زاير يظهر وطالع، يشيل راسه للسماء يقول له: يا ربي، أنا أقسم عليك بابن الزهرة هذا تخلصني من التدريبهن وما أدريبهن، على تعبيره، ها، الأشياء اللي أنت تدري بيها وأنا ما أدري بيها، خلصني من عندها. وفعلا فعلا وحياتك الإنسان ما يدري واقعا، ما يعلم ماذا يراد له، فهو في مشيش الحياة، في بؤرة الفقر إلى الله عز وجل. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. احنا فقراء إلى، نريد منا عمر، نريد منا عافية، نريد منا أمان، نريد من عنده العتاق من النار، نريد من عنده صحة، نريد منا سرور، نريد كل شيء. وذني ما يمكن علاقة ما تنفك عن الخالق بحال من الأحوال. هو يقدر واحد يستغني عن عطاء الله عز وجل؟ أبدا.